السلام عليكم، لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نصاوب معكم واحد الوصفه اللي هي طرطو السيترون لعشاق الحامض. نبداو المقادير. عندي هنايا 125 غرام ديال الزبده اللي غندوبها، عندي كاس ديال الحامض معصر، عندي واحد نيسلي عادي، وعندي هنايا كيكس ماريا، عندي وحده ونص. انا غنطحنهم. من بعد ما طحنت كيكس ديالي ها هو على هذا الشكل، دوبت الزبده، دوبتها. دابا غادي نخلطو مزيان. من بعد ما خلطته مع الزبده دهنت المول، دهنته شويه دهينه خفيفه بالزبده. دابا غنسرح هاد الكيكس، نسرحو مزيان. نتوما على حسب المول اللي عندكم، الا كان المول كبير تقدروا تدبلوا المقادير، مثلا ديروا جوج ديال الكيكس ماريا، تقدروا تزيدوا واحد مغرفه الزبده على ديك 125. نقادوها بحال هذا الشكل. نحاول نطلع شويه في الجناب. انا شعلت الفران، شعلت له الفوق والتحت باش غادي نديرها غير واحد 5 دقائق. الطرطه ديالنا هي من بعد ما خشيتها في الفران شعلت لها الفوق والتحت. ماشي تتحمرات، غير شدات راسها، يعني تقريبا الفران عندي سخون فوق والتحت، وشعلت عليها خليتها 5 دقائق. هيداك 5 دقائق على ما شدات راسها. ها هي. وهنايا غادي نخلط ديك النيسلي مع كاس ديال الحامض. بهذا الشكل هذا. وراها غنخوي، غنخليها تبرد واحد الساعه لما كان في الثلاجه، وغنقدمها. وراها نسرحها على هذا الشكل. ساعة المكانة موراها نقدمها. صراحة هاد لا كتجي غزالة ديك النسمة د الحامض
هنا عندي في الثلاجه. من بعد ما كنخليها تبرد واحد الساعه د المكانه. الزواق كيبقى اختياري، مثلا كنجيب فرشيطه بحال هذا الشكل وكنعمل خطوط. بحال هذا الشكل هذا. هنايا شويه ديال البشور د الحامض، قشور د الحامض، وشويه ديال طرونج ديال الحامض بحال هذا الشكل هذا. كيعطي واحد المذاق هائل. التزيين كيبقى اختياري. نقطع معكم واحد الطريف. طرطه دينا على هذا الشكل، طرطو السيترون كتجي على هذا الشكل هذا صراحه الله كتجي روعه في المذاق مع داك البشور د الحامض، كتجي واحد المذاق هائل فيها. انا قطعت معكم طريف هنايا قبيلتي ما قدرتش مع شاده التليفون كنصور وكنقطع، تجي على هذا الشكل هذا. كتجي على هذا الشكل، كتجي فتيه وما تشبعوش منها. كنتمنى هاد الوجبه اللي وجدت معكم هذا النهار نتمنى تعجبكم، وفي فيديو ان شاء الله قادم. كنشكركم بزاف، كنشكر الناس اللي كيتابعوني وكيشجعوني، شكرا لكم بزاف.